انطرونا بتحدي ال 15 سؤال مع ربيع ياسين. يعني اللي بدي اقول لكم اياه انه الاسئلة كانت عميقة حلوة، انبسطت كثير وزعلت انه خلصت الحلقة. بتمنى انه تحضرونا وناطرين رايكم، وبحبكم لتخلص الدنيا.